السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا هنصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. زي ما احنا شايفين النهاردة ان شاء الله نعمل وصفة بسيطة سهلة جدا، يعني مش معقدة. آه، زي ما احنا شايفين كده الحمام الكذاب. آه، دي حتة ورقة لورا كده كنت انا بشيلها. يلا بينا بقى نبدأ. يا بركة بسم الله. اول حاجة جبت كده معلقة زبدة صغيرة، قطعت فيها بصلاية وسط، ورحت تبلتها كده زي ما احنا شايفين بالشكل ده، ونزلت عليها بشوية رز. طبعا انا كنت غسلاهم ونقعاهم عشان بس ما ياخدوش مني سوا كتير، وهفضل اشوح كده في شوية الرز مع البصلاية. انا عايزة اقول لكم بقى انا لسه محطتش اي توابل ولا اي حاجة. كانت الريحة بصراحة جبارة، يعني ايه حاجة كده، اللهم بارك. طبعا زي ما احنا شايفين هفضل ان انا اقلب، بحيث مثلا ان الرزاية كلها هتتغلف بالمادة الدهنية، تبقى مفلفلة وحلوة كده، متبقاش معجنة. طبعا انا معايا بقى فلفل اسمر، معايا ملح، معايا شوية كركم او كاري المتوفر عندك يعني، مع ورقتين لورا كده. وطبعا بنزل على الرز وهفضل اقلب فيه كويس جدا ان البهارات تختلط بالرز. وبعدين هنزل عليه طبعا بشوية مية، تكون سخنة، مية مغلية او شوربة المتوفر، يعني اي حاجة، يعني مفيش حاجة هتعطلنا، مفيش حاجة هتوقفنا. اي حاجة موجودة في البيت. سمي الله ويلا اتكلي على الله واعملي. خلاص يا جماعة زي ما احنا شايفين كده كان الرزاية معايا اتغلفت بالمادة الدهنية. بروح جايبة شوية مية بقى ونازلة عليهم كده زي ما احنا شايفين. طبعا انا مش عايزة المية تكون كتير، ان هي بحيث زي ما احنا قلنا ما تعجنليش الرز. يا دوبك انا هغطيه كده بالمية وهسيبه يستوي مع نفسه. نيجي بقى هنا للفراخ هنشوف هنعمل فيها ايه. ان هي هنا معايا تقريبا انت ضمت 4 باين. ايوه، 4 وراك همت بتوع فراخ مخليين من العظم، انا خلياهم. بتسيبي بس الحتة الأخيرة دي بتاع العظمة ديت ما بتكسرهاش. طبعا هنا معايا بقى ده العظم انا خليته خلاص اهوت. معايا بقى شوية فلفل اسمر على ملح فقط لا غير. انا ما بحبش، يعني بحبش البهرجة في التوابل بصراحة. لان في حاجات كده لما بتزيد عن حدها ما بتبقاش حلوة خالص. وجهات نظر بقى، يعني هو افضل حاجة للتتبيل الملح وعليه شوية فلفل اسمر، وكان الله بالسر اللي عليه حلو قوي كده. خلاص انا هسيبها ان هي يعني بتاع مقدار 10 دقايق كده. احنا هنا بقى كده كان الرز خلاص ما شاء الله استوى. بصوا شكله عامل ازاي. نروح بقى للفراخ. انا هنا معايا كده استرتش، لفاه كده على صينية اللي انا المفروض ان انا هحشي عليها وكده يعني. طبعا خلاص انا سبتها زي ما احنا قلنا، انا سبتها على ما الرز يستوي يعني هنقول 10 دقايق برضو زي ما انا قلت. طبعا معايا الرز بقى كده هو الافضل والاحسن ان الرز تسيبيه يبرد براحته، بس انا عشان كنت مستعجله قعدت اقلب في الرز كام تقليبه كده. يعني يعني بطلع منه البخار بقدر الامكان. طبعا زي ما احنا شايفين كده انا هحط الرز كده زي ما احنا شايفين، وهبدا بقى ان انا الفها بطريقه محكمه، والفها بالاسترتش طبعا علشان ان هي ما تفكش مني او حاجه يعني، زي ما احنا شايفين كده. طبعا عاوزه اقولك لو انت وصلت معايا الفيديو لحد هنا، اتمنى طبعا يعني وجودكم طبعا كلكم على دماغي من فوق ومشرفني. اتمنى ان انت تعملي لايك وتعملي لي اشتراك لو انت مش مشتركه عندي في القناه عشان يوصل، وتفعلي زر الجرس طبعا اهم حاجه عشان يوصلك كل جديد مني. طبعا انا هنا كنت لفتها وهي كانت بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. طبعا انا هسيبها بقى كده لحد ما اخلص بقيه الكميه. وكنت كمان عامله هنا بطاطس شيبسي، كنت نقعاها يعني في ميه بملح بليمون وخل كده، ميه ساقعه. خلاص انا كده هنا كنت خلصت الكميه كلها. طبعا هحطها بقى في حله، هحط ميه يعني في حله كده كاني عادي، كاني هسلق فراخ، كاني هسلق لحمه، عادي خالص. آه اللهم صل على سيدنا محمد. ان كنت هقول اه
المية هحط فيها بقى ورق لورا، هحط فيها بصلة، هحط فيها طماطم، زي ما انا قلت كده كأني بسلق شوربة، بسلق لحمة بالظبط، زيها زي اي شوربة. خلاص زي ما احنا شايفين بالطريقة دي كده. طبعا هبدأ بقى ان انا انزل بالفراخ معايا. ما تخافوش يا جماعة، الاسترتش مفيش منه اي ضرر، ولا هيتفك ولا هيسيح ولا اي حاجة من الكلام ده، زي ما احنا شايفين كده. طبعا بقى اسيبها تستوي، بس هتاخد غلوة بس على النار، بعد كده اسيبها تستوي براحتها مع نفسها على نار هادية. هنا خلاص انا كنت بوريكم ان هي خلاص استوت اهيت ما شاء الله. والله يا جماعة الريحة بجد كانت جميلة جدا. طبعا الشوربة دي انا هرميها، يعني بصوا الشوربة نضيفة ما شاء الله اهيت، بس انا خلاص هرميها زي ما قلت. وده كان الشكل النهائي طبعا بتاع الرز. عملت رز بالخلطة جنبها، وقليت البطاطس، وعملت شوية سلطة كده وشوية مخلل مع شوية طحينة كده. بصراحة كانت أكلة روعة روعة روعة. أتمنى تعجبكم وأكون ضيفة خفيفة دايما يا رب. وزي ما قلتلكم يا ريت تعملوا لايك، وما تنسوش طبعا ان انتوا تشتركوا عندي في القناة. وان شاء الله اشوفكم على خير في وصفة جديدة.